الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تحمي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وتعود بها الفقر وتصلح بها أميني وتحفظ بها غيبي وترفع بها شهدي وتمد بها أمري وتبين بها وجهي وتلهل بها روحي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم إني أسألك إيمانا يبشر قلبي وأسألك يقينا ثابتا ليس بعده كفر ولا شرك ولا شك وأسألك رحمة على من أشرف الكرامة في الدنيا والآخرة. يا اللهم إني أسألك فضلا عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش الصفاء ومرافقة الأنبياء ونصر على الأعداء. يا اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن قصر عنه رأي وسعه عنه عملي وافتقرت إلى رحمتك وأسألك يا معلم يا شافي كما تجروني من البحور عن تجرني من عذاب السعير ومن دعوة الصبور ومن فتنة القبور. يا اللهم رب سامر عليه وسعف عنه عملي ولم تبلغه نيتي أو النية من خير وعده عاد من عبادك أو غير أن تموت به أحد من خلقك فإني أعلم إليك فيه وأسألك يا رب العالمين
العالمين. اللهم اجعلنا وحدنا مهديين غير الضالين ولا مذلين، حربا لأعدائك وسلما لأوليائك، أي نهم بحمدك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم حسد دعاء مني ومنك الإجابة وحاز الجهد ولك الكتمان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ذا الحمل هو الأمر الرشيد وأسألك العون يوم الوعيد، هو الجنة يوم الخلود والمقربين شهود والركع السجود والموعود بالعهود، إنك رحيم ودود إنك تفعل ما تريد. سبحان من تعتف بالنفس وقال به، سبحان من لبس البيت وتقرب به، سبحان الذي لا ينبغي تكبير الله له، سبحان ذي الفضل والنعمه، سبحان ذي الجود والكرم، سبحان ذي الهيبة والبهاء، سبحان ذي العظمة والكبرياء، سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. يا الله اللهم اجعلني نورا في قلبي ونورا في قلبي ونورا بسمعي ونورا ببصري ونورا بشعري ونورا ببشري ونورا بلحمي ونورا بدمي ونورا بمضي ونورا بكتابي ونورا من بين يدي ونورا من قلبي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي. اللهم اجعلني حياتنا
صل على النبي محمد اللهم اجعل خاتم عملنا رجوانك اللهم اجعل خير ايامنا يوم اللقاء في الدين والدنيا والآخرة يا نسألك بنور وجهك أن تهيئ قلوبنا وأجسامنا بنور معرفتك نحمدك يا رحمن وسلام على الله صل على محمد